مرحبا مبارك. لا هذا. كيف حالك؟ الحمد لله. مبارك، احنا حابين نسمع من عندك شو الأسباب اللي خلت السوريين يتركون بلدهم؟ فتكلم لنا بالعربي إنه شو الأسباب اللي خلت السوريين يتركون بلدهم؟ السبب الحرب. بداية الحرب كانت مظاهرات سلمية، بعدين صارت حرب، صار النظام يدخل على المحافظات مع مع الشعب اللي يطلع مظاهرات، صار قمع ضرب رصاص. لذلك العالم تشردت بأنحاء، أولا سوريا، ثانيا طلعت على أوروبا، على دول من دول العرب قسم منهن. وهلق الوضع صعب شوي عنا على كل السوريين. كعوائل، العوائل أي عائلة فقدت ولد، والعوائل كتير تعذبت بهالفترة هاي. كان السفر صعب شوي علينا، والأوضاع صعبة، يعني الشعب بالخص العائلة الكبيرة تشنشطت كتير وتعذبت كتير. أغلب العوائل وين بدأوا يطلعون من سوريا بأي تاريخ؟ من 2013 لحد 2017. أنت متى تركت سوريا؟ أنا 2016 رحت على وين؟ طلعت من سوريا على تركيا، ضليت 6 أيام على الحدود التركية السورية. طلعت على تركيا، قعدت شهر فندق، وبعد الشهر طلعنا على اليونان ببلم. ضلينا باليونان 1 سنة و7 شهور، وبعدين اجينا على إيرلندا، ونحن هلا حاليا القاعد بإيرلندا مبسوط كتير، ومبسوط كتير والله يعطيه العافية. بس من طلعت من سوريا طلعت أنت بروحك ولا طلعت معك كثير ناس؟ طلعوا معي كتير ناس طبعا، بس في ناس بعرفها وناس ما بعرفها. في ناس ماتوا بالطريق؟ ماتوا لا، ما ماتوا. بس في محاولات، في عالم تنكعش يأكلوا بهادل من الجندرمة التركي. في عالم تفوت مع عائلة ما يحكوا، بس الشاب. وانت كشخص طلعت معك كعائلة ولا طلعت معي مرتي، وكان عندي بنت. طلعنا ضلينا 6 أيام نايمين على حدود، وكان الشهر الثاني برد كتير، ونمنا فيها 25 شخص، لأن طلعنا نحن وعوائل مضيعة نفسها. كم كان عمر بنتك؟ كان عمرها بالحدود 1 سنة وشهر تقريبا. سنة وشهر. كان في مستشفيات ورعاية صحية موجودة في البلد؟ الحدود التركية لا. في سوريا؟ في سوريا كمان دكاترة خاصة، يعني مشافي آخر فترة أو من بداية الأزمة تسكرت المشافي كلها عندنا بسوريا يعني. ما كان في مستشفيات؟ لا، وقعدنا بتركيا كمان ما كان في دكاترة، قعدنا بأوتيل شهر، حاولنا 2 أو 3 بالبحر، والحمد لله وصلنا على اليونان. شكرا جزيلا. ويلكم. أهلا وسهلا.